السلام عليكم. مبروك طبعا لاخواتي اللي خلصوا ثانويه عامه وداخلين على الكليات. حضرتك معاك التابلت اللي هو الجالاكسي تاب A7 الجديد، اللي هو فيه تايب سي من تحت، مش القديم، الجديد. ف هندعي كده بس لأمي الأول بالرحمة والمغفرة، وجزاكم الله خير. تاني حاجة هقول لكم يعني حاجتين بسرعة، بس هتخرج التابلت ده إن شاء الله في خلال 10 دقايق معاك، هيبقى خارج المنظومة خالص. هيبقى قدامك طريقتين، ممكن تفرمطه ويرجع تاني لجوه المنظومة، أو مش هت يعني هتخرجه خالص بره المنظومة وتفرمطه وتعمل فيه اللي أنت عايزه، تشتغل تبيع زي كان، هيبقى حر خلاص، هيبقى خارج المنظومة خالص. تمام. بسم الله كده، توكل على الله. يلا. هنسمي كده. المفروض هتحتاجوا حاجتين: كمبيوتر وكابل تايب سي. تمام. كابل تايب سي هتوصله في الجهاز وهتوصله في الكمبيوتر. تمام. طبعا هتأكد ان التابلت مشحون. هنطفيه كده مع بعض. تمام. كده هو طفى، مطفي اهو كل حاجة. هندوس، هتعلي وتوطي الصوت مع بعض، وتحط الكابل التايب سي. امشي معايا بالخطوات. تمام. اهو هيفتح معاك السكرين دي، هتدوس على تعلية الصوت. تمام. سمعت الصوت ده؟ كده انت حطيت الجهاز خلاص. هتختار سامسونج اف ريسيت دي ام، اللي هي تالت اختيار من تحت او خامس اختيار من فوق. هتدوس عليها كده. تمام. نبص على التابلت. انا ما عملتش اي افتكاسة تانية، ما عملتش اي حاجة خالص. دلوقتي كده هنكمل السيت اب. المفروض بتدوس ستارت، اجري. الحركة دي بس مهمة عشان تخلي الاستورج بتاعت التابلت بدل 8 جيجا تبقى 32 جيجا. لو ما عملتش كده يفضل 8 جيجا وهيخرج، بس انت كده مش هتبقى استفدت حاجة. هي الفكرة ان انت بتكبر المساحة عشان بدل ما تقعد تفرمت تاني او تجيب ميموري كارد او تعرف تنزل برامج، لا، عشان تبقى المساحة معاك واسعة. تمام. بعد كده بتدوس اجري او موافق لو انت عامله بالعربي. ماشي. بتدوس هنا مور، اجري. تمام. هنكمل عادي على الواي فاي. تمام. لحد كده ماشيين مع بعض. تمام. هتظهر معاك المسج دي كده، تعمل باك وتدوس ريسيت. تمام. هتدوس باك، بعد كده تدوس على المسج دي بتاعت ريسيت، هيقفل ويفتح. دي كده اهم نقطة عشان نرجعه للمساحة بتاعت ال 32. تمام. ماشي. هنكمل مع بعض يا شباب. هو كده قفل وفتح تاني. تمام. هندوس هنا كده 3 مرات لحد ما يفتح معانا الكام. تمام. هنبصص الكام على الباركود ده كده. تمام. ونكون مجهزين التولز بتاعت سام اف وير تولز، وهنقف على ام تي بي، وهنقف على اخر واحدة ديسيبل كنوكس. بس هنا الاول هنربط على الواي فاي. يعني هتخش على الواي فاي بتاعك، تكتب الباسورد والكونكت، مالكش دعوه بالواي فاي بتاعي. تمام. هنعمل نيكست.
تمام. هنيجي بعد كده هنا MGM سيرفيس، هنفعلها كده، نرجع باك، ندوس continue. تمام، هندوس next، وهنعلم على دي كده allow، وهندوس هنا على disable Knox. هنا هندوس على disable Knox، ولازم دي كده تجيب لك الحاجات دي. تمام، اللي هو تشيك ال ADB connection ويعمل disable للكونكس نفسه. بس احنا دلوقتي كده في انتظار ان التابلت يعدي الحتة دي. تمام، مش هنعمل اي حاجة خالص، هيخلص وهيعمل ريستارت بس. هيعمل ريستارت وهرجع لكم تاني. رجعنا لكم يا شباب، التابلت اهو قفل وفتح تاني. نعمل اجري اول. اول حاجة كده بس نشيك عليها، نخش في السيتنج، نعمل كل اضاءة شوية، نخش كده هنا في الاستورج. تمام، عشان نتأكد بس ان التابلت راجع 32 مش 8 جيجا. تمام، عشان بس نتأكد من كل حاجة. هنفتح كده مثلا الكاميرا. تمام، الكاميرا اهي شغالة خلاص. الكاميرا الأمامية شغالة، كل حاجة شغالة. كده احنا خلصنا الجزئية بتاعت ان انت هتطلع التابلت بره المنظومة. بس لو عملت له ضبط مصنع تاني، اول ما هيخش على النتورك او على الانترنت هيرجع تاني بنفس المنظومة. طيب احنا دلوقتي عايزين نخرجه خالص وبدون ارجاع، عشان لو هبيعه محدش يرجع يقول لي رجع تاني الكلام ده. تمام، هنفتح التولز الاولانية خالص ان احنا كنا فاتحينها. تمام، هنرجع تاني نفتح SAMFW tools. تمام، وهنبقى واقفين على MTP خلاص، زي ما احنا كنا واقفين عشان نعمل ديسيبل للكنوكس. هنرجع بقى على ADB خلاص، وهنعمل حاجة اسمها valid change serial number اللي هي دي خلاص. اول اختيار. تمام، هيطلع المسج دي، المفروض ان ده سيريال الجهاز اللي عندي. طيب نتأكد ازاي برضو عشان تبقى الدنيا واضحة. هنيجي هنا هات about. تمام، السيريال نمبر اهو بتاع الجهاز، السيريال نمبر اهو بتاع الجهاز عشان تتأكدوا ان الكلام ايه مظبوط. هنعمل هنا مثلا في هنا سيريال نمبر اهو مثلا جاهز، هبعته لكم احطه لكم في الملفات. هتاخد الرقم ده كده كوبي. تمام، هنفتح البرنامج هنا، هنعمل هنا بيست للسيريال ونعمل change serial number. اوكي، بصوا كده اللي هيحصل. لحد ما هيفتح يا شباب، يقفل ويفتح تاني وتعمل allow هنا كده على الكمبيوتر. بعد كده تدوس no I don't know. تمام، بس كده.
فاكرين السيريال الاولاني اللي احنا كنا واقفين عليه؟ هنيجي هنا السيريال نمبر اهو اتغير. هتتأكد ازاي ان هو اتغير؟ هندوس هنا تاني على valid change serial number. بص هنا ده السيريال الاساسي بتاع الجهاز، وده هنا السيريال اللي احنا غيرناه اهو. طيب عايزين نرجع التابلت تاني ولا كأن حصل حاجة، هناخد ده كوبي هنا كده، تمام، وهنرجع هنا ده كده تاني، نعمل بيست، وهدوس تشينج سيريال نمبر وتعمل فاكتوري سيتنج للتابلت، بس ترجع كل حاجة زي ما كانت بالظبط. ومبروك عليك التابلت. اتمنى ان شاء الله اكون فدتكم، ودعاء كده بالرحمة والمغفرة لأمي ولوالدي والأموات المسلمين جميعا. ولو أي حد قابلته أي مشكلة يكتب لي تحت في الكومنتات، وإن شاء الله هحاول أرد عليه في أسرع وقت، أو الواتساب لو للسهولة يعني. وإن شاء الله هحط لكم كده في الديسكريبشن بتاع الفيديو الفايلات كلها مرفوعة على جوجل درايف عشان تبقى أسهل لك. هو يعني لازم يبقى معاك لابتوب أو كمبيوتر، لازم عشان الموضوع ده ينفع يتعمل، مش هينفع انترنال من على التابلت. ما تحاولش، الموضوع صعب. مهما هتشوف فيديوز، مهما هتشوف حاجة، انا وفرت عليك اللفة دي كلها، ودي اسهل واسرع طريقة انا جربتها في الفترة اللي فاتت يعني. بس وبالتوفيق ان شاء الله، وفي التوفيق لحياتكم اللي جاية وفي حياتك الكلية بإذن الله، واتمنى لكم طبعا النجاح دايما. يلا، السلام عليكم.